أتممنا الحمد لله مقدمات الطهارة، والآن والأسبوع الفارط بدأنا بعرض هدي النبي عليه الصلاة والسلام في الوضوء. وتذكرون أننا عرضنا الطريقتين. قلنا الطريقة الأصيلة طريقة النبي عليه الصلاة والسلام، وهو أنه كان يعلم ويبين أحكام العبادة بطريقة التطبيق العملي، بذكر صفة بذكر الفعل. فكما ثبت في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا كما رأيتموني أصلي، وقال: خذوا مناسككم. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي والصحابة يراقبونه فيصلون مثله. كان يرون النبي صلى الله عليه وسلم يطوف بالبيت فيطوفون مثله ويسعون بين الصفا والمروة، وهكذا كان هدي الصحابة، وهكذا علمهم النبي عليه الصلاة والسلام. هذه الطريقة طريقة سلسة سهلة والحمد لله ميسورة، وهي الطريقة الأمثل في الدعوة إلى الله عز وجل. بعض الناس مرات معلمه أحكام الصلاة، الركوع والسجود والدعاء، فتضطرب عليه الأمور وتشكل عليه العديد من المسائل. لكن بعد لو أتينا به إلى المسجد ورأى كيف الناس يصلون وتبعهم في هذه الأعمال لوجد الأمر في غاية السهولة. احنا قبل أن نذهب إلى الحج وموسم الحج والعمرة ندرس أحكام المناسك وأحكام الحج والطواف والسعي وكذا وكذا، فالإنسان تجد لديه شيء من الرهبة ومن الخوف. يا ترى سأفهم هذه المناسك؟ سأطبقها كما يريد الله عز وجل وكما علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وإذا به لما يضع قدميه على بساط المسجد الحرام وينظر إلى الكعبة المشرفة يجد الأمر في غاية السهولة وفي غاية البساطة، فيتوكل على الله عز وجل ويقوم بمناسكه ويؤديها في غاية السهولة. فالأمر التطبيقي الأمر العملي المشاهد بالعين هو أكثر سهولة وأكثر وضوح بالنسبة للمتعبد. الطريقة الثانية التي سنبدأ بها وهي الطريقة التفصيلية لطلبة العلم التي تذكر أحكام العبادة بشيء من التفصيل بذكر الفرائض والسنن إلى غير ذلك. الآن سندخل في الموضوع إن شاء الله. عنوان كما بينا: فقه أو أحكام الوضوء. أولا كالعادة نأتي على تعريف العبادة. ما معنى كلمة الوضوء؟ تعريف الوضوء، وقد ذهب أهل العلم على تعريف الكلمة لغة واصطلاحا. تعريف الوضوء أولا لغة، ماذا يعني كلمة الوضوء في اللغة؟ قالوا الوضوء بضم الواو، ونقول واو. ما هو واو؟ لدينا واو في اللغة العربية، تعلمون مخارج الحروف. الوضوء بضم الواو اسم للفعل. الوضوء بضم الواو اسم للفعل، يعني اسم للعبادة في حد ذاته، في هذه الحركات اسم للفعل الوضوء فصل. والوضوء بفتحها، والواضوء فتح الواو يعني، والوضوء بفتحها اسم للماء، يعني الماء المتوضأ به. والوضوء بفتح الواو اسم للماء. ولغة الوضوء مشتق من الوضاءة، مأخوذ من الوضاءة. ما هي الوضاءة؟ هي الحسن والنظافة. الحسن الجمال والنظافة. الوضاءة هي الحسن والجمال أو الحسن والنظافة. هذا تعريف اللغة باختصار. نأتي إلى التعريف أو الاصطلاح الشرعي لكلمة وضوء كذلك باختصار. قالوا الوضوء شرعا هو طهارة مائية، لنفرق بين الترابي والمائي، يعني ليس بتيمم. هو طهارة مائية تتعلق بأعضاء مخصوصة. هي طهارة مائية تتعلق بأعضاء مخصوصة على وجه مخصوص كذلك. هي طهارة مائية تتعلق بأعضاء مخصوصة على وجه مخصوص بنية التعبد. بنية التعبد. هو طهارة مائية تتعلق بأعضاء مخصوصة
على وجه مخصوص بنية التعبد. هذا التعريف تعريف جامع إن شاء الله. مفردات هذا التعريف قال هو طهارة مائية نخرج أو نستبعد مثلا نستبعد التيمم لأنه طهارة ترابية. ثانيا قال تتعلق بأعضاء مخصوصة، يعني في الوضوء لا نغسل كامل الجسم بل نغسل الوجه واليدين ونمسح الرأس والرجلين. هذه هي الأعضاء كما ثبت في الآية، فهي مخصوصة. قال على وجه مخصوص، يعني كذلك الغسل يتم بطريقة مخصوصة وهي فيها دلك وفور موالاة. ما هو أي غسل؟ لا، غسل مخصوص. فرق بين الإنسان يغتسل لأجل التبرد في الحر، وفرق بين الذي يغتسل لأجل العبادة. قال على وجه مخصوص بنية مدنية التعبد، أي ليس بنية التبرد أو الترويح على النفس، ولكن بنية التعبد لاستباحة الصلاة أو الطواف أو شيء من هذه العبادات. واضح؟ نأتي إلى حكم الوضوء، عنوان شبه عنوان ثاني، حكم الوضوء. ما حكمه؟ الوضوء واجب لأداء الصلوات. الوضوء واجب لأداء الصلوات، نخص بذكر الصلوات ومن كذلك الطواف، ولكن هو صلاة سنرى بأنه صلاة. الوضوء واجب لأداء الصلوات التي لا تصح إلا به. الوضوء واجب لأداء الصلوات التي لا تصح إلا به. أدلة هذا الوجوب من كتاب الله عز وجل، دليل ذلك الآية العظيمة في سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. أرجلكم بفتح اللام، قراءة المشهورة المعتمدة. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم. مفتوحة اللام لأنها معطوفة على الغسل، الوجه واليدين. وأرجلكم إلى الكعبين، سورة المائدة آية 6. ومن السنة حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، حديث أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث. لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. أحدث يعني قاله حدث، انتقل وضوءه بطريقة من الطرق. ومن الإجماع فقد انعقد إجماع المسلمين على مشروعية الوضوء، حتى أصبح من المعلوم من الدين بالضرورة. حتى أصبح من المعلوم من الدين بالضرورة. لا يعذر الجهل بجهل في هذا العالم. عامة المسلمين يعلمون بأن الإنسان لا يستطيع أن يدخل على ربه سبحانه وتعالى حتى يأتي بالمفتاح. ما هو المفتاح؟ كما ثبت في سنن أبي داود وغيره بسند صحيح: مفتاح الصلاة الطهور بضم الطاء. مفتاح الصلاة الطهور وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم، فلا بد من المفتاح. هذا فيما يخص أدلة وجوب الوضوء. نأتي بعد ذلك إلى موجبات الوضوء. ما الذي يدعونا إلى الوضوء؟ من كثير العديد من العبادات أذكر بعضها أهمها. موجبات الوضوء شبه عنوان. أي ما هي العبادات التي تستوجب الوضوء؟ موجبات الوضوء. يجب الوضوء للأمور التالية. يجب الوضوء للأمور التالية:
أولا الصلاة، فرضا كانت أو نفلا، فرضا كانت أو نفلا، ولو لصلاة الجنازة. لماذا قال ولو لصلاة الجنازة؟ من يجيبني؟ أصابع تفضل. لأن صلاة الجنازة يمكن أن تصلى حتى في المقبرة بالحذاء نتحدث على الطهارة، نتحدث على الوضوء، ونتحدث عن السطرة. أصابع بدون اعتصامات ومظاهرات تجمعات ثورية. لأنها ليس لها ركوع ولا سجود، تؤدى وقت. نعم، هذا عقل ومضر. تفضل. استجابة الدعوة. نعم، على كل باختصار المسألة ثم من أهل العلم من يرى جواز أداء صلاة الجنازة بلا وضوء. موجود القوانين كتب الخلاف. أقرب كتاب القوانين الفقهية لابن جزي غراط، ينقل عن بعض أهل العلم، أنا أذكره الآن، أنه يرى أن صلاة الجنازة تؤدى بلا وضوء لأنها دعاء. فمسألة خلافية. هنا يعني وجد هذه الإشارة حتى يصحح بأنه المشهور عند جمهور أهل العلم أن صلاة الجنازة هي كذلك صلاة ولا تؤدى إلا بطهارة. واضح؟ يعني اللي يوديها بدون وضوء صحيحة على رأي الشيخ هذا، على رأي هذا الإمام. مسألة خلافية ولكن مسألة فيها ضعف، الراجح أنه خلافها، والله أعلم. طيب، والدليل على ذلك قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة. يا أيها الذين إذا قمتم إلى الصلاة، معنى يعني الإنسان إذا عزم على الصلاة ونوى الصلاة فهي مربوطة مقرونة بالصلاة. وحديث النبي عليه الصلاة والسلام: لا يقبل الله صلاة بغير طهور. حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول، ولا صدقة من غلول. والحديث في صحيح مسلم. الحديث الذي قبله لم نخرجه، اذكروا أكرمكم الله: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. هذاك في الصحيحين. الحديث اللي قبله: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ، هذا في الصحيحين البخاري ومسلم. الحديث الذي قبله. هنا نعيد الحديث الأخير: لا يقبل الله صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. من الأشياء التي توجب الوضوء الطواف بالبيت. بعد أن رأينا الصلاة، الطواف بالبيت. الطواف بالبيت، إذا قيل البيت تنصرف إلى البيت العتيق، إلى الكعبة المشرفة، وهذه نسبة التشريف، والكل ملك لله عز وجل. الطواف بالبيت لحديث ابن عباس رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: الطواف صلاة إلا أن الله تعالى، الطواف صلاة إلا أن الله تعالى أحل فيه الكلام. الطواف صلاة إلا أن الله تعالى أحل فيه الكلام. فأصل: فمن تكلم فلا يتكلم إلا بخير. فمن تكلم فلا يتكلم إلا بخير. هذا أخرجه عبد الرزاق في المصنف. أخرجه عبد الرزاق الصنعاني، له المصنف مثل مصنف ابن شيبة. خرجه عبد الرزاق في المصنف. هذه موجبات الوضوء. كذلك يضمونها عندنا في المذهب المالكي لمس المصحف وحمله. مس المصحف وحمله. فلا يجوز
لغير المتطهر أن يمس المصحف، فلا يجوز لغير المتطهر أن يمس المصحف ولو كان من وراء حائل، ولو كان من وراء حائل، لقوله تعالى لا يمسه إلا المطهرون كما في سورة الواقعة، لقوله تعالى لا يمسه إلا المطهرون. شيخ سنأتي، لا تستعجل، أعلم أنك متحمس مرات، صبرا أخي الكريم. ولما رواه أبو بكر، ولما رواه أبو بكر ابن محمد، أبو بكر ابن محمد ابن عمرو، عمرو تكتب بالواو، قالوا داوود تكتب بواو واحدة، وعمر تكتب بواو. تو عمر أنا مرة نضع واو ولا تنطق، ترسم ولا تنطق، وداوود بواو واحدة، قالوا سرق عمرو وداوود. هذه نكتة في اللغة، سرق عمرو وداوود، يعني الأحوج هو داوود إلى هذه الواو لأنها مد، ولكن هكذا رسمت وهكذا تعرف عليها باللغة العربية. إذن عمرو بالواو. قلنا أبو بكر بن محمد بن عمرو ابن حزم، ابن عمرو ابن حزم، عن أبيه عن جده رضي الله عنهم، عن أبيه عن جده رضي الله عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم كتب، عفوا، أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى أهل اليمن، أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى أهل اليمن كتابا وكان فيه، هذا هو الشاهد الذي يهمنا في هذا الكتاب، لا يمس القرآن إلا طاهر، لا يمس القرآن إلا طاهر. هذا أخرجه، لا يمس القرآن إلا طاهر، أخرجه مالك في الموطأ، وكذلك الدارمي وابن حبان والحاكم في المستدرك والطبراني والدارقطني في العديد. وبعض العلماء حسن هذا الحديث بطرقه. وعن عبد الله أثر آخر، حديث آخر، وعن عبد الله بن عمر، وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمس القرآن إلا طاهر. لا يمس القرآن إلا طاهر. وقد وثق الإمام الهيثمي رجال هذا الحديث في كتابه مجمع الزوائد، وإن كان بعض طعن في هذه الآثار وضعفها. هذه عمدة من منع من مس المصحف بالنسبة للمحدث. قال ملاحظة أخرى، ويستثنى من هذا الحكم العالم والمتعلم، يعني المؤدب يعلم القرآن يوميا، يقرأ القرآن، واللي يذهب إلى الكتاب يدرس القرآن يوميا، العالم والمتعلم. والبعض منهم ألحق الحائض والنفساء كذا، وإن كان فيها نظر هذا، فالحائض والنفساء الراجح أنها لا تلمس المصحف، ولكن تقرأ من حفظها، تستظهر من صدرها، أو تنظر إلى المصحف أو إلى الشاشة، لا بأس، هذا نعم. فالأولى أنها لا تمس، وإن كان أكثر علم العلم بجواز ذلك. فيجوز لهم مس المصحف، وذلك للحاجة، يجوز للعالم المتعلم، وألحق بعضهم بها النفساء، يجوز لهم مس المصحف وذلك للحاجة، ورفعا للمشقة وتيسيرا على تعلم القرآن، خاصة طلبة العلم.
رفع المشقة وتيسيرا على تعلم القرآن. أما الجنود فعليه أن يغتسل إذا وجد الماء، أو يلجأ إلى التيمم عند فقد الماء، أو يلجأ إلى التيمم عند فقد الماء أو فقد القدرة على استعماله. المسألة هذه خلافية بين أهل العلم، ورد بعضهم على هذه الأدلة قوله تعالى لا يمس إلا المطهرون من الصوت. الواقعة هذه تعني الملائكة، ولكن نوقش هذا القول. قالوا إذا كان الملائكة تتورعوا، يعني في اللوح المحفوظ لا يمس إلا المطهرون، تتورعوا من هذا الأمر ولا تمسوا كلام الله عز وجل إلا على طهارة، فقالوا نحن أولى أن نتشبه بالملائكة وأولى بأن نتطهر لمس كتاب الله عز وجل. وثبت يعني بين الصحابة وكذلك عند السلف الصالح أنهم كانوا يقرؤون القرآن، وبعض منهم كذلك يمس المصحف ولو على غير طهارة. الاستدلالات التي جاءت والتي توجب التطهر الوضوء لمس المصحف معظمها متكلم فيها، لكن بمجموعها تدفع المسلم إلى أن يتورع وأن يحرص على الوضوء. لكن بعض الأحيان إذا لم يكن متوضئا فلا نشدد على الخلق. مرات واحد يسألني يقول أنا أجلس في سيارتي وأمامي مصحف وأنا أمامي متوضأ، أو أجلس في مكتبي ولا أجد ماء حتى أتوضأ، فهل أستطيع أن أقرأ المصحف؟ يقول نعم، توكل على الله بسم الله، ما لم تكن على جنابة. أما إذا كنت على جنابة فلا. أما إنسان يحدث ما هو متوضأ فلا بأس أن يفتح المصحف وأن يقرأ ما شاء الله. الأولى أن يتوضأ، ولكن إن لم يجد ماء أو تعسر عليه ذلك فلا نحرمه من بركة تلاوة كتاب الله عز وجل، خاصة وأنه أجر عظيم، كما ثبت في السنن الترمذي بسند صحيح من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول لكم ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، لام حرف، ميم حرف، فنعمة كبيرة الحمد لله لسان يحرص على كتاب الله وأن يكون دائما معه لا يفارقه. هذه الإشارة في مخص موجبات الوضوء. تفضل. أجبتني على السؤال. الحمد لله. خلق الإنسان عجولا من عجل، والحمد لله كل حرص على الخير. قال سيدنا موسى عجلت إليك ربي لترضى. من عنده إشارة أو ملاحظة؟ نذكر إذن شبه من ثالث فرائض الوضوء. فرائض الوضوء عند المالكية 7 في المشهور. فرائض الوضوء عند المالكية 7 في المشهور، أو كالعبد مع المعدود يؤنث مع المذكر ويذكر مع المؤنث. فرائض جمع فرض، ف7 يكون العبد مؤنث لأنه الفرض في الأصل يكون مذكر. تحدثنا عنها من الفرض حاليا أو في مرة سابقة. فرائض الوضوء عند المالكية 7 في المشهور. قال الإمام الدسوقي رحمه الله. المشهر كان في نعم سنأتي لدينا ذلك. اصطلح أهل الفقه على أن الفرض هو نفس الركن، إذا قيل ركن فهو الفرض، ليس ثمة فرق. تحبوا تحطوها الإشارة دي حطوا، لا بأس. يعني نقول الفرض هو ركن يعني. نعم. إن أردتم أن تكتبوا هذه في الحاشية في الهامش اذكروا هذا. اصطلح أهل الفقه على أن الفرض مساوي للركن. مش واضح حاليا الفرق وشيء. بالنسبة للمذهب المالكي الحق الفرض مساوي للركن.
فركن الشيء وفرضه شيء واحد. فركن الشيء وفرضه شيء واحد، إلا أن ثم هناك بينهما وبين الشرط، يعني فرق بين الفرض والركن وبين الشرط. هذا في المقابل الأصولية تذكروا رأيناه. الركن يكون داخل في ماهية الشيء، ركن كما الركوع والسجود، هذا ركن من أركان الصلاة. بينما الطهارة الوضوء هي شرط، يعني الركن داخل في العبادة، بينما الشرط لا علاقة له بالعبادة. فأنت لا تصلي حتى تتوضأ، فالصلاة هي شرط، فالوضوء هو شرط في أداء الصلاة، بينما الركوع والسجود هو ركن، هو جزء يعني هام وأساسي في هذه العبادة. فالركن والفرض كلاهما سيان بالنسبة. نعود إلى قول الإمام الدسوقي. قال الإمام الدسوقي في فرائض الوضوء، الدسوقي ذكرنا تحدثنا عنه، كان تذكروا حاشية الدسوقي وشرح التبديل وكذا. هو شيخ من كبار علماء المالكية المتأخرين وهو مصري. يقول رحمه الله في حاشيته على الشرح الكبير شرح البردية، يقول عن الفرائض: وهي غسل الوجه واليدين كما في الآية الكريمة، وهي غسل الوجه واليدين للمرفقين، ومسح جميع الرأس وغسل الرجلين، هي غسل الوجه واليدين للمرفقين ومسح جميع الرأس وغسل الرجلين. فهذه الأربعة متفق على فرضيتها ومجمع عليها. يقصد بين المذاهب. فهذه الأربعة متفق على فرضيتها ومجمع عليها، فاصل. والنية والفور والدلك، وهذه الثلاثة مختلف في فرضيتها. والنية والفور والدلك، وهذه الثلاثة مختلف في فرضيتها بين المجتهدين أرباب المذاهب. وقال رب الدار ورب البيت ورب الدابة، يعني يقصد أرباب المذاهب الشافعية والحنفية والحنابلة المالكية. الأربعة. لماذا جعلوا هذه الأربعة متفق عليها وهي الآية، اعتمادا على الآية، ورأوا بأن هذه قد وجدت في الآية. عندما تحدثنا لو تذكرون عن المضمضة والاستنشاق، ورأينا كيف أن الإمام أحمد رحمه الله يرى بأنها من الفرائض، لأنها من الوجه، ورب سبحانه وتعالى قال: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. فالمضمضة هي من الوجه، يراها فرض بدليل هذه الآية، والبعض يراها لا، هي مستثنات، هي من السنة. فالأربعة مذكورة في الآية: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. فهذه أربعة أركان متفق عليها بين جميع المذاهب وهي فرائض. بقيت الشيء أخرى: النية، هل تجب أم لا؟ هل هي فريضة أم لا؟ خلاف. الفور، وهي الموالاة، يعني يغسل ويتعجل، لا يغسل عضو ويأكل أو يستريح حتى يشف العضو، لا، يكون الفور الموالاة يعني متتالية. ثم مسألة الدلك، وهذه خاصة أساسا بالمذهب المالكي. مسألة الدلك يعني فيها تركيز، والبعض يرى بأن الغسل لا يحتاج إلى إشارة الدلك، وبطبيعته الغسل لا يكون إلا بالدلك بإمرار اليد على الجلد. وهذه الثلاثة مختلف في فرضيتها بين المجتهدين أو المذاهب، يعني هذه ثلاثة مسائل خلافية. تفضل. بالنسبة للفور، نعم، فيها توقيت، فيها سنرى ذلك بالتفصيل إن شاء الله، لكن هذا يعني إشارة مجملة. تفضل. بالنسبة للترتيب الموالاة، ترتيب الأعضاء هذا ليس من الفرائض. سنرى حتى على الفرائض، لكن الفرائض إذن هي 7 كما ذكرنا.
هذه التي ذكرها النية والفوضى بالاكتراث مع 4 نفصل إن شاء الله الحصة المقبلة من عنده سؤال. الوقت لا يسمح الآن، وأضعنا الكثير من الوقت عن الحديث في دار الحديث. فرج الله كرر دار الحديث إن شاء الله ستفرج بإذن الله. أنا مستبشر جدا والله في غاية السرور الحمد لله. عند الإملاء وعند استعجالي في الكتابة بصفة عامة قد نكتب صاد معنى صلى الله عليه وسلم، فهل من حرج في ذلك؟ نعم، هذا قال أهل العلم هذا سوء أدب مع النبي صلى الله عليه وسلم عندما الإنسان يكتب صاد. لا تكتب شيء، قل صلى الله عليه وسلم بفمك. إن أردت أن تكتب فاكتب صلى الله عليه وسلم. أما صاد هذه صلعا، البعض يكتب صلعا، هذا قالوا فيه سوء أدب وقلة حياة مع النبي صلى الله عليه وسلم. أما عليك أن تتلفظ بها كذلك، وهذا فيه بركة. سبحان الله، الحديث ثابت في صحيح السنة: من صلى علي صلاة صلى الله بها عليه 10. ما شاء الله، فأنت تتنعم بصلاة رب العالمين سبحانه وتعالى. هذه الرحمة والمغفرة. الملائكة، الملك يقال فيه مطهر وهي صفة فيه. يقال فيه متطهر، وذلك لأن الله يحب التنظيف والمطهرين، لا يمسه المطهرون. لم أفهم هذا معلومة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هل صوت المرأة عورة؟ يا لطيف، مش تثور علينا العلمانيين احنا بلاش، أنا مجتهد فيه. هل صوت المرأة عورة؟ وهل ارتفاع أصوات النساء عند المظاهرات يجوز أم لا؟ باختصار صوت المرأة ليس بعورة حقيقة، ما هو صحيح، بدليل أن الصحابيات كنا يأتينا النبي صلى الله عليه وسلم ويخاطبنه ويكلمنه ويتحاور معهن، ولم يقل هذا. ولكن المرأة نهاها الشرع على أن ترفع صوتها أو أن تتكلم بكلام متكسر لغير ضرورة. المرأة تتكسر في كلامها، قال تعالى: ولا يخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، وقلنا قولا معروفا. يعني تكلم كلام بتاع إنسان ملتزم منضبط. مش الآن بعض الناس تلقاها يختاروا بعض الموظفات ويتعمدوا، يعني هذه الميوعة والتكسر أصبح صناعة والعياذ بالله، تجارة خبيثة يعني لاستجلاب الزبائن. أصبحت المرأة بضاعة عبارة عن طعم. يقول لك مكتسبات المرأة، وش من مكتسبات؟ ما لينا كان الفجور ولينا كان الانحطاط ولينا الفسق والعياذ بالله والعصيان، لا مكتسبات ولا يحزنون. فالمرأة تكون يعني في المستوى ولا تتكلم إلا بخير ولا تتوسع في الكلام كذلك. خروجها تكون عنها. نعم، خروجها في المظاهر لتكثير سواد الناس بأداب، وتكون في مكان بعيد عن المخاطر، لا بأس لا بأس. حتى تعبر على ثبت أن الصحابيات كنا يخرجن في الحروب في الغزوات للمداوات وكذا، وكان بعض الصحابيات لها سيف ولها يعني عصا وكذا وحديد، وتشارك حين وتقاتل، وإن كان هي غير مطالبة. نحن لا نصل إلى ذلك ولا نكلفها، هي لم يفرض عليهن الجهاد، ولكن تكثير سواد المسلمين في بعض المواطن لا بأس. يعني حاجة طريفة والله، الوقفة اللي وقعت يوم الجمعة بتوفيق الله عز وجل، بعض الأخوات المتدينات والمتنقبات والمتحجبات يرفعن اللافتة ويطالبن بتعدد الزوجات. قسمت هذه اللافتة ظهور العلمانيين والإسلاميين. قالوا كيف؟ يعني المرأة تريد الاستعباد وترضى بالضرة. سبحان الله، هذا حكم ربي، هذا حكم شرعي. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. إن لم تستسلم لأمر الله ولحكم الله فأنت إيمانك ضعيف تعبان بعيد على حضارة الإسلام. قال القرآن: هل يجوز أن تقرأ الحائض القرآن بقفازين؟ أفتى بعض المشايخ، رأيت هذه الفتوى، أن تستعمل القفاز وتلمس المصحف. أرى ذلك ضعيف والله أعلم. الأولى أن تستعين ببعض أقاربها، يفتح أمامها المصحف وتقرأ، أو تضع الشاشة أو الحاسوب، لا بأس. أما أن تلمس المصحف وهي حائض الأولى أن لا تفعل ذلك. بعض الأخوات عند الحديث استعملنا قص المصحف. البعض يستعمل المصحف اللي فيه تفسير على أساس أنه مختلط بكلام البشر وما هو يعني القرآن كامل، يعني فحيلة من الحيل الفقهية. السلام عليكم. وعليكم السلام. إني لكلام حاجة ماسة للتحدث في موضوع يعني، وأرجو المساعدة إن كان الامتحان، إن كان ولكم والله مرحبا. إذا عنده واحد مشكل تفضل ياخذ رقمي ويتواصل في المحطة حرج. بسم الله. هل هناك متن لحفظه؟ إن شاء الله أنا أبيت بدل 10 سنوات بها إن شاء الله. ما عندكم انتهروا لازم نحفظ.
معروف. قال السائل النية هناك من يقول هي فرض لقوله تعالى إذا قمتم إلى الصلاة نعم، إذا عزمتم نعم هي فرض، هذا كلام بدليل إذا قمتم. سنرى الأدلة، يعني حنون نفصل نبدأ بعد في تفصيل هذه الأركان أو الفرائض. غسل الرجلين فرض لقوله تعالى وأرجلكم بالفتح، نعم بارك الله فيك. إن كانت المرأة حائض وأرادت أن تحفظ شيء من القرآن هل كان نص المصحف وهذا شرط؟ قلنا لا تلمس، تلقن من قبل من يحفظها أو تنظر تسمع التسجيل أو الحاسوب. هل يجوز الوقت قراءة القرآن من دون اللمس؟ نعم، تقرأ المرأة الحائض القرآن والنفساء تقرأ القرآن يوميا تكرر كما أذكرت المرة الفارطة، وديما نزيد نعاود نذكر بعض الأخوات يعني يلبس عليهن الشيطان ويظن أنه في حالة الحيض والنفاس هي ماخذة عطلة، فتترك العبادات والأذكار وذكر الصباح والمساء، فالشيطان يتمكن منها وتكثر عليها التثاؤب وتكثر الأوجاع بالرأس والشقيقة وتكثر الكسل وتسقط في الغيبة والنميمة وإضاعة الأوقات. نقول لا، على الأخت أن تواظب على أذكار الصباح والمساء حتى تتحصن من الشيطان، وعليها أن تكرر القرآن يوميا من حفظها من صدرها ولو كانت حائض. الحمد لله، فذكر الله عز وجل أمرنا بذلك، ربنا قال والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. فالحمد لله المرأة عليها أن تكون من الذاكرات ولا يمنعها ذلك وحتى وإن كانت حائض أو نفساء، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.